Mes chers élèves, bonjour. J'espère que vous allez bien. Dans la vidéo d'aujourd'hui, on va faire la suite de la séquence 3, lire et produire une affiche. Page 48. On va commencer. Petite E. Je dégage le message véhiculé par l'affiche. نستخرج الرسالة الممررة عبر هاد الافيش. الرسالة الممررة عبر هاد الافيش هذا وهو ديمينوي لو ديجي، بمعنى تقليص من الازبال. فإلا لاحظتوا الافيش شنو كان عندنا فيه، وهي كان واحد الافيش اللي هو صادم نسبة ديال الانتاج ديال الازبال لكل فرنسي، فكانت النسبة ديالهم اللي هي مرتفعة. اذا هذاك لو تيتر عطانا هذاك لو شوك. علاش؟ يعني باش نديرو اتونسيون، يعني ماشي بالسهل ان كل فرنسي ينتج لنا واحد القدر ولا واحد النسبة اللي هي كبيرة من الازبال، فهذا هو مضر بالنسبة للبيئة، مضر بالنسبة للانفيرونمون. هذا علاش فكانت الرسالة الممررة كانت بهذيك الطريقة، وحتى بالكولور اللي كان هو واضح لو روج، سكيفي اننا غادي نفهموا من هذيك الرسالة الممررة خصنا نديمينيو لو ديشي، النسبة ديال الازبال. غادي نشوفوا اف. J'exprime mon point de vue personnel sur le message de cette affiche, puis j'apporte de justification. بمعنى j'exprime mon point de vue، أنني نعطي الرأي ديالي الخاص sur le message de cette affiche، على هاد الرسالة الممررة في هاد الافيش. puis je porte دي جيستيفيكاسيون، كذلك نعطي تعليلات علاش عطيت هاد البوان دو في، علاش قلت هاد الرأي هذا، يعني سواء بالإيجاب سواء بالسلبية، علاش قلت. يعني خصني نعطي دي جيستيفيكاسيون. فبالنسبة للبوان دو في فتختلف من شخص لآخر، يعني ما غاديش تكون واحد البوان دو في اللي هي وحدة ولا موحدة على حسب الشخص. يعني السؤال المطروح هو أننا خصنا نعطيو رأينا الشخصي. فحتى العاد نزلت لكم الجواب فغادي يكون هذا ما هو إلا نقطة وسط الكثير. إذن فكل واحد فيكم غادي يعطي الرأي ديالو الخاص في هاد الافيش هذا. إذا غادي نحاول ندرج لكم الجواب فيما بعد. غادي ننتقلوا أننا نشرحوا سؤال petit g. Je détermine d'autres gestes et entreprendre pour réduire les déchets. فمطلوب منا أننا نحدو d'autres gestes، يعني سلوكات أخرى معمول بها من أجل الحد من لي ديشي، يعني أننا نحدو سلوكات آخرين ناخدو بها باش نحدو من يعني هاد لي ديشي اللي هما كتار. كيف ذلك؟ فخصنا نعطيو يعني باش غادي نحدو خص يكون السلوك ديال كل واحد فينا السلوك اللي هو عقلاني. نقترحو كذلك أن كل واحد فينا يبدأ من نفسه، كوم كوا يعني كل واحد فينا أنه يحاول ينقص الأزبال قبل ما أننا نلوحو المسؤولية على أن الدولة هي اللي تكلف بجمع الأزبال وكذلك بالحد منها. فبالنسبة لهذه الأجوبة غادي تلقاو الجواب ديالها، فكان هذا إلا شرح. H. Je propose un autre titre pour cette affiche، يعني خصني نعطي عناوين أخرى بالنسبة لهاد الافيش هادي. نبروبوزي من عندي نقترح عناوين أخرى لهاد الافيش هادي. ممكن أننا نعطيو كعناوين مقترحة إيكو سيستم. إيكو سيستم يعني النظام البيئي. وكذلك ممكن أننا ندرجو واحد العنوان آخر اللي هو لا ريدكسيون دو ديشي، يعني كيفاش لا ريدكسيون دو ديشي، وهو كيفاش نقلصوا من هاد لي ديشي ديالنا. وكذلك ممكن اننا ننزل واحد العنوان اخر اللي يكون يعني هكا يعطينا لو شوك ونتابعه اكثر واكثر. نعطيو 390 كيلوغرام دو ديشي بار an، يعني 390 كيلو دو ديشي بار an، باش يعطينا هذا واحد الاستفهام ديال هاد العنوان اكوا سير ديال 390 كيلوغرام دو ديشي، باش هكا تلفتوا الانتباه لهذيك البيبليك باش يرد البال يفزي اتونسيون على هاد لو نومبر هذا. ماشي بالسهل اننا نكتبو 390 كيلوغرام بالنسبه للفرنسي واحد انه تنتج هاد القطر هذا ديال لي ديشي.
دونك من بين العناوين المقترحة فقلت لكم écosystème, réduction de déchets, كذلك 390 de déchets par an. Que je dégage le message véhiculé par l'affiche أنني نستخرج الميساج رسالة الممررة عبر الافيش اللي هي la diminution de déchets ou bien كتبوا réduire la production des déchets كذلك نقلصوا من الانتاج ديال الازبال اعزكم الله. فهادو هما رسالة ممررة اما غتكتب la diminution de déchets ou bien réduire la production des déchets. بالنسبة للTF, j'exprime mon point de vue personnel sur le message de cette affiche, puis j'apporte des justifications. بمعنى كذلك تكرار j'exprime أنني خصني نعطي واحد البوان دو في ديالي واحد الرأي ديالي الخاص على هاد الرسالة الممررة عبر الافيش وكذلك نعطي واحد التعليلات علاش عطيت هذاك الجواب. إذا نمروا للجواب. Ma propre opinion concernant la réduction de la production de déchets est que je suis d'accord avec eux, car chacun de nous devrait se forcer de réduire la production de déchets à la source. يعني بمعنى أن الرأي ديالي الخاص المتعلق بتقليص حجم ديال إنتاج ديال هاد لي ديشي هادي que je suis d'accord avec eux. أنا راني الرأي ديالي اللي هو متضامن يعني معهم، مع كاينة إما ضد أو مع، فأنا مع التقليص ديال هاد الإنتاج ديال الأزبال أعزكم الله. car chacun de nous devrait se forcer de réduire la production de déchets à la source. يعني كل واحد فينا خصو يجتهد باش يقلص من حجم من لا ريدكسيون ديال الانتاج ديال لا برودكسيون دو ديشي على سورس من المنبع يعني كل واحد من نفسه نبداو بريوسنا باش نقلصوا من الحجم ديال هاد الانتاج ديال لا برودكسيون دو ديشي على سورس يعني من المنبع c'est-à-dire à partir de la sienne يعني من نفوسنا afin que la pourcentage de production de déchets puisse être réduit يعني على أساس أن هاد النسبة ديال الإنتاج ديال لي ديشي تقدر أنها تنزل وتنخفض. En plus d'acheter et d'utiliser des produits qui peuvent être recyclés et de contribuer à réduire le pourcentage de déchets. كذلك علاوة على شراء يعني نقتني ولا نشريو دي برودوي اللي ممكن انهم يكونوا ريسيكلابل اللي ممكن اننا نعاودوا فيهم التدوير يعني نعاودوا نستعملوا لهم المرات متعدده et de redistribuer à réduire le pourcentage de déchets من اجل يعني الحد من نسبه ديال هاد لي ديشي هادو. فكان هذا هو الجواب، كان ما هو الا راي خاص وممكن أنكم كذلك تعطيو votre opinion فيما يتعلق يعني بالنسبة لهاد la diminution de déchets فكل واحد غيعطي رأيه الخاص. Petit G, je détermine d'autres gestes à entreprendre pour réduire les déchets. بمعنى أنني نحدد سلوكات d'autres gestes معمول بها من أجل حد من هاد لي ديشي من أجل حد من هاد لي ديشي. امثله ديال هاد السلوكات اللي خصنا نعملو بها ليميتي لي زومبالاج الحد من التغليف ليميتي لي زومبالاج يعني ناخدو هادوك لي زومبالاج اللي تناخدو فنحاولوا اننا نقلصوا من المشتريات اللي هذه فيها ميكا هذه فيها كرتون هذه فيها هذه فهكا يعني ممكن اننا نقصوا من هاد الاشياء. ايفيتي لو غاسبياج اليمونتير نتجنبوا الهدر ديال الطعام ولا نديروا الزوائد. ايفيتي لو غاسبياج الغاسبياج هو الضياع ديال هذاك الاكل اللي تنديروا بزياده تيشيط فتنرميوه في لابوبال كذلك تتكون عندنا دي ديشي فحنا في غنى عنها. اذا باش غادي نحيدوا هذا لو غاسبياج ما خصنا نديروا الا داكشي يكون ايكونوميزي ناخذوا داكشي على حد قدو. Donc, غنمشيو réparer et allonger la durée de vie des produits إصلاح وإطالة عمر المنتوجات. كيف ذلك يعني
نحاولوا اننا ناخذ الحويجات اللي تيكون عندهم المده ديال الصلاحيه طويله، ولا ممكن اننا نعملوا بهم حويجات اخرين. نو با اشتي دي برودوي جوتابل، ما ناخذوش المنتوجات اللي هما تيترماو، ما ناخذوش المنتوجات اللي هما تيترماو. عدم شراء المنتوجات التي تستخدم لمرة واحدة، يعني ما ناخذوش المنتوجات اللي تنستعملوا فيها مرة واحدة وتنرميوها، فناخذوا منتوجات اللي تستخدم معنا هكا مدة طويلة. هادو من بين الاقتراحات. opter pour des sacs réutilisables، يعني اختيار الحقائب اللي تيتعاد الاستعمال ديالها. réutilisable هنا كاين فيها لا ريبيتيسيون، يعني ناخذوا هذوك لي ساك ولا لي ساشي اللي ممكن اننا نعودوا الاستعمال ديالهم. كان هذا هو الجواب على بتيت جي. اش جو بروبوز ان تيتر بور سيت افيش، يعني نقترح واحد العنوان لهاد الافيش. فنزلت لكم 3 ديال العناوين اللي هي مقترحه. فممكن اننا نقترحوا ايكو سيستم، بمعنى النظام الغذائي، يكون عنوان لهاد الافيش. وممكن اننا نعطيو عنوان اخر ريدكسيون دو ديشي، يعني تقليص من لي ديشي. وكذلك ممكن اننا ندرجو عنوان بالخط العريض يكون اللي تيدير الانتباه، كوم 390 كيلوغرام دو ديشي باغ ان، يعني 390 كيلوغرام دو ديشي باغ ان، اللي هو واحد العنوان اللي هو ملفت بالنسبه لهاد النسبه هذه ديال 390 كيلوغرام دو ديشي باغ ان، يعني سميتو ديال لي ديشي. راه فهذا عنوان اللي هو غادي يكون مثير. فهادو هما العناوين المقترحه بالنسبه لهاد لافيش هذا. Je retiens. L'affiche cherche à attirer l'attention du public sur un fait. بمعنى أن لافيش تتبحث اللي تستقطب أو بمعنى اللي تجذب انتباه العموم، انتباه ديال العموم sur un fait، على واحد الحدث ولا واحد الحاجة أو لا واحد سلوك، un comportement au moyen d'une illustration ou d'un slogan، يعني حول واحد سلوك بواسطة صورة وسلوغون. سلوغون قلت لكم انا واحد الشعار اللي كيف ما شفنا قبل وفي يعني لي زوتر فيديو شنو هو سلوغون. فاحنا على خضم اننا دائما تنشوف واحد السلوغون اللي هو تيبان لينا على التلفاز. فما هو هذا السلوغون اللي عندنا في التلفاز المغربي؟ يعني نبقاو على بال، فهذاك راه سلوغون. نبقاو على بال اللي تينزلوا لنا في التلفاز يعني على تيلي، فهذا كذلك تنسميه سلوغون. اذا فتمكننا اننا تنعرفوا شنو هو سلوغون. بالنسبه للإليستراسيون فهي الصوره اللي مرفقه تكون مع سلوغون اللي تيعطيونا هذيك لافيش. كل واحد فيهم تيكمل الاخر، الصوره زائد سلوغون، فتكون لنا هذيك لافيش. جو ميكزيرس، اتمرن. Tita, je m'entraîne à analyser et lire la fiche suivante pour dégager le message qu'elle véhicule. أتمرن وأحلل وكذلك أقرأ la fiche suivante pour dégager من أجل استخراج la message qu'elle véhicule، الممررة عبره، يعني المساج الرسائل الممررة اللي خصنا نفهموها من هاد l'illustration وكذلك من هاد la message اللي جايين هنايا على شكل عناوين. دونك شنو عندنا هنايا؟ عندنا تيبان لينا واحد لو غارسون، عندنا هنا اون في، عندنا واحد لورديناتور، عندنا غاف. غاف كاسكو سا فو دير؟ غاف بمعنى حذاري، فوزي اتونسيون، فوزي اتونسيون. فاللي هو منزل عندنا هنايا عندنا سور انترنت اكلاتوا، بمعنى غادي نحاول انني نوجه ونحط الصوره على هاد sur internet éclatoire. Qu'est-ce que ça veut dire? فكيف ما تنشوفوا في هاد لافيش هادي عندنا دو بيرسون، عندنا اون فيت وعندنا واحد الكارسون. كارسون شنو تيقول sur internet éclate-toi، بمعنى تمتع لي مع راسك. مي لافيش تقول بلي mais surtout protège-toi، يعني خصك تحمي راسك. فهي تقول العكس ديالو sur internet éclate-toi، مكتوبه بالخط اللي هو العريض بالازرق وبالاخضر، بالاخضر وبالاصفر، يعني خذ حريه مع راسك. كيف ذلك؟ écoute de la musique، يعني تصنت الموسيقى. reste en contact avec
tes amis. كون يعني دير ربط العلاقات ديالك مع الأصدقاء ديالك. regarde des vidéos أنك تشوف وتتفرج على لي فيديو. crée des blogs أنك دير دي بلوغ مع راسك. دي جو en ligne يلعبوا ألعاب على المباشر. découvre des temps d'information يعني نكتشف الأطنان من المعلومات. نكتشف الأطنان ديال المعلومات. partage tes passions يعني كيف ذلك أنني نبارطاجي مع لي زامي ديالي أي حاجة عزيزة عليا. compare des prix كذلك عندنا متاح لنا أننا نقارنوا لي بري. كيف ذلك ماشي ديال التجار ولكن لي بري بحال انايا ربحت وصلت لهاد الجو انت وصلتي لهكا انا وصلت لهادي وصلتي انت لهادي في هاد لاكاب. هنا تيكون لا كومباريزون ما بين هاد الجو بالنسبه لهاد لي زيليف كي لا علاقه ليها بالكوميرس ولا بالنسبه لشي حاجه اخرى. هنا كومبار دي بري يعني بالنسبه لهاد لي زونفان هادو تيكونوا تيلعبوا في لي جو هكا. فغيست انفورمي دي ديرنيير اكتو يعني نبقى على بال بالنسبه لاخر الاخبار. ابرون ديكوفر لو موند يعني نفهم ونكتشف العالم عبر هاد البوابه يعني عبر بوابه الانترنت. غادي نمروا باش نشوفوا الفتاه ماذا تقول. بروتيج توا عندنا بالخط العريض بلو كولور روج. دائما نعرفوا ان في لافيش تنبداو تنحلوا حتى الكتابه الا كانت بالروج يعني فوزي اتونسيون يعني كل كولور اللي هو تيتدرج ما تيتدرج هباء منثورا ولكن فوزي اتونسيون. بروتيج توا. ان ne dévoile pas ta vie privée يعني لا نكشفوا الحياه الخاصه ديالنا ما نكشفوش. ne dévoile pas لو فوال بحال واحد العروسه اللي تنديروا لها الفوال على الوجه ديالها باش نكشيوه ولكن نو ديفوال با ما تنحيدوش هذاك لو فوال يعني ما تنكشفوش الحياه الخاصه ديالنا. ثانيا refuse toujours les rencontres physiques دائما نرفض لي رونكونتر فيزيك يعني اللقاءات يعني اللي تتكون فاس اللقاءات اللي تتكون هكا على المباشر. 3. Ne mets pas de photos et vidéos provocatrices بمعنى أنني ما ننزلش دي فوتو صور ولا دي فيديو بروفوكاتريس يعني اللي تثير الجدل هكا ما خصنيش ننزلهم. 4. Ne donne jamais ton adresse au numéro de téléphone ما نعطيش الرقم ديالي ديال الهاتف ولا الادريسه ديالي عبر هاد البوابه هادي. 5. n'accepte pas d'inconnu dans ton réseau d'amis يعني ما نقبلش اي امي يدخل عندي ما تنعرفوش وندير ليه اجوتي ولا ندير ليه اكسبتي. ف n'accepte pas d'inconnu dans ton réseau d'amis يعني واحد الانكوني اللي هو غير معروف واحد الشخص اللي هو غير معروف وتطفل عليا في يعني في الفيسبوك ولا الانستغرام ولا شي حاجه اللي هي ديالي بيرسونيل ما نقبلوش بالمباشر يعني غير هكا نجي نقبل نامبورت ولكن الا عرفتو في لا فامي دي زامي واخا ولكن باش غادي نقبل نامبورت فلا يعني هما تيحضروك تيقول لك n'accepte pas d'inconnu dans ton réseau d'amis. 6. protège tes mots de passe كذلك تيقول لك حمي الرقم السري ديالك المود باس ديالك سور يعني سور هاد لي ريزو سوسيو حميهم يعني حاول انك تديرهم دي مود باس اللي يكونوا صعبين انهم يخترقوهم ليك. 7. 7. n'achète rien sur internet sans l'accord d'un adulte ما نشريش شي حاجه من الانترنت بلا ما نسال ولا ناخذ الموافقه ديال واحد اللي هو راشد ولا كبر مني سنا. 8. ne crois pas tout ce que tu peux lire sur internet يعني ما نتيقش كل منه ما هو منزل على الانترنت فيعني نقول انه لا راه صحيح فلا لربما هذاك اللي نزلو راه هو اصلا غلط سور انترنت ولكن راه ماشي جوست يعني انني ماشي اي حاجه منزله على الانترنت غنقول بانها راها جوست. ne crois pas tout ce que tu peux lire sur internet يعني ما نتيقش كل حاجه منزله على الانترنت. 9. en cas de problème
parle parlons à un adulte. قال وكاو يعني وكاو كاين واحد المشكل فنتكلموا مع شي واحد اللي هو يكون اكبر سنا، مع شي واحد اللي هو راشد ولا اكبر سنا، وكاو ديال لي بروبليم. 10 نتوا طون اورديناتور، يعني دائما نديرو النتواياج لي زورديناتور ديالنا، ندير لهم كلين وباش هكا من لي انتي فيروس، وكذلك يعني ماشي بالنسبه غير لي زونتي فيروس، ولكن اي حاجه لي فوتوغي اللي زايدين، لي فيشي اللي غير زايدين، اللي حاجه اللي ما هياش غترجع لنا بالمنفعه، سي با لا بين انها تبقى مساتوريا في لي زورديناتور ديالنا. اذا دو طون زون طون اننا خصنا نيتوايو لي زورديناتور ديالنا. كان هادو كلهم اللي كانت دلات بهم الفتاة. وبالنسبه للولد اللي تيقول يعني اكلات توا تبرع لي مع راسك، فشفنا هاد لافيش هادي. ما نساوش اننا غادي نشوفوا، ما نساوش كذلك عندنا في هاد ليكران هادي غاف. كاسكو سا فو دير غاف؟ بمعنى اتونسيون، انتباه، حذاري. يعني فإلا لاحظنا شنو غادي نلاحظوا ان عندنا في هاد لافيش هادي عندنا جوج ديال الاراء. الراي ديال الولد اللي تيقول ان اكلات توا تمتع مع راسك، يعني هكا كاين واحد شويه ديال هكا الانفتاحيه الزائده في هنايا. اما بالنسبه لهاد الجهه هادي فكاين واحد الحذر، واحد يعني ناخذوا المسائل هكا بحذر وننتبهوا، ماشي كلشي اللي هو على الانترنت راه زوين. هنا لا، فواخدها يعني مزيان كلشي اللي في الانترنت نلعبوا نبارطاجيو مع لي زامي، نديرو دي فلوغ لي جو، كل هي حاجه عندي زوينه نبارطاجيها. فهنايا كاينه يعني واحد الحريه لاقصى حد. دونك لا، فهنا كاينه غاف يعني وقفه ان بنادم هنا خصك انتباه حذري. كاينين دي زانكونفينيون وكاينين دي زافونتاج، بمعنى كاينين سلبيات وكاينين ايجابيات في الانترنت. كاينين سلبيات اللي نقدروا نوجدوهم هنايا وكاينين ايجابيات كذلك. فغادي نمروا باش نشوفوا بتيت بي. Petite B, je cherche une affiche sur Internet, je l'analyse et je présente en classe le message qu'elle transmet. يعني نبحث على افيش في الانترنت، نحلو نبحث على العناصر ديالو، يعني كيف لي زافيش اللي سبق لينا ودرنا. فمن ناخذ واحد الافيش من الانترنت، شنو المطلوب منا؟ اننا نبحثوا في حالاش، نبحثوا على العناصر ديالو المكونه ليه، نركزوا كذلك في الصوره والالوان ديالها، نشوفوا لي بيرسوناج اللي كاينين تما، نركزوا كذلك على لو تكست، ليماج، لي تيتر، ليلوستراسيون، ندرسوا الهدف من هذاك لافيش، وكذلك لو ميساج فييكولي، الرساله الممرره من هذاك لافيش. مني غناخذ واحد لافيش خصني ندير ليه لاناليز، كذلك نبريزونتيه اون كلاس بنفس الطريقه اللي شفتها معكم في دي زوتر افيش، بنفس الطريقه وبنفس المنوال، وممكن انكم ترجعوا لي زافيش الاخرين. كذلك غادي تقدموها في القسم وتشرحوا الرساله الممرره من هذاك لافيش اللي درتو. غادي نشوفوا بتي سي. Que retiens-tu du message véhiculé par la fiche étudiée؟ يعني شنو خديتي من هذه الرسالة الممررة عبر هذا الافيش؟ شنو هي الرسالة الممررة اللي خديتي من هذا الافيش هذا؟ فكيف ما تنشوفوا عندنا هنا لي كولور اللي هما الخضر والاصفر. فهنا الخضر والاصفر يعني هما الحويجات اللي هما مزيانين، اكلات توا تمتع مع راسك، حويجات زوينين ايه، ولكن اتونسيون ما تنساش بلا كاينين دي زانكونفينيون، كاينين كيف ما كاينين الايجابيات كاينين كذلك سلبيات، وخاصنا نديرو اتونسيون، خاصنا نديرو غاف واحد الوقفه. غاف يعني حذري، انتباه الانترنت، انتباه الاستعمال ديال الانترنت. كيف ما كاينين ايجابيات كذلك كاينين سلبيات، كيف ما كاينين دي زافونتاج كاينين كذلك دي زانكونفينيون. فننتبهوا للتعامل ديالنا مع الانترنت. كانت هذه هي الرساله الممرره عبر الافيش.
Que retiens-tu du message véhiculé par la fiche étudiée? Le message véhiculé ici est l'attention de l'Internet. Dans la mesure où il y a des avantages à l'Internet, il y a aussi plusieurs inconvénients. يعني أن الرسالة الممررة هنايا وهي حذاري من الإنترنت. dans la mesure où il y a فين ما كاينين عندنا إيجابيات ديال الإنترنت كذلك عندنا سلبيات خصنا نحتاطوا منها. هذا هو الرسالة الممررة عبر الأفيش. Et enfin, mes chers élèves, n'oubliez pas, avant de quitter ma vidéo, de vous abonner sur ma chaîne YouTube. Bonne chance, bon courage et bonne santé à tout le monde. À la prochaine vidéo.